لازم الشعب ثاني يفرق. كاين رجال السياسة والناس اللي عندها برامج، وكاين الابواق اللي ما عندها حتى معنى. لانه انا نشوف في ناس تهضر دركا، انا بالنسبة لي ما عندهم حتى وزن سياسي، لا عندهم برامج، لا عندهم رؤية، لا عندهم حاجة هادفة. donc هادو يخدموا النظام بطريقة مباشرة وغير مباشرة. تبعتوا سلمية رشاد وصحابهم وطابو et compagnie بوشاشي وعسول، النظام مازال قائم. ايها الشعب الجزائري، شكون اللي راهو يموت ضربه تاع موس على portable بنك؟ شكون اللي حاكم البابور وحارق قادر يموت في البحر ويلحق لاسبانيا يتمرمد؟ بنك. شكون اللي كلا ساندويتش ضربوه مات؟ بنك. شكون اللي موش قادر يسكن؟ انت ايها الشعب. شكون اللي موش قادر يعيش؟ انت ايها الشعب. شكون اللي موش قادر يخرج دراهمه من البوسطه؟ انت ايها الشعب. شكون اللي ما عندوش سبيطار؟ انت ايها الشعب. لكان هادشي بكل ما فقتش، كيما حكاية بكري تعرفوها بكل ايها الجزائريين، كي قال له السلطان وش بيك؟ قال له الفيل قلق، ماذا بك تجيب له فيله. لما فهمتوش eh ben كما يقول الشاعر: فللحرية الحمراء باب بكل يد مدرجة يدق. تحوسوا على الحرية أيها الشعب الجزائري، أول حاجة اتحدوا، اتحاد، ماشي مع الخونة، ماشي مع اللي باعين للترك وقطر والإمارات والسعودية وفرنسا ودول أخرى والأمريكان والإنجليز. اتحاد وطني nationaliste، أول شيء الاتحاد. ثانيا تقييم برنامج الاتحاد هذا، باش تكونوا على بالكم هذا الاتحاد حول هذا المنهج السياسي وراه رايح واش راح يكون. هادو امرين، هادو هما الركيزة. Donc deux paramètres très importants fondateurs: se fédérer autour d'un programme politique, d'un courant politique, d'une direction politique et mener le combat pour la liberté de l'Algérie. Mis à part ça, je ne vois pas de solution. Maintenant, je porte un message et je le dis au peuple algérien في الجزائر وفي الخارج. سمعت ناس بزاف، الجزائر نحبوها نموتوا عليها، ماذا بينا تتحرر، ماذا بينا تتطور، شت كيفاه بلادنا مسكينه، oh là là. من بعد تقول له d'accord بلادنا مسكينه، ارواح قاجي معايا نحرروا بلادنا. يقول لك لا لا، عندي فاميليا في البلاد، انا نروح كل عام في الصيف، او عندي مشاريع لتما، اني نستنى في l'AADL. اني تحبوها تايوان بالبيبا بالقصبي. La liberté, ça s'arrache, ça s'octroie pas, ça se donne pas, c'est pas un cadeau اللي يجيبوه لك في عيد الميلاد نتاعك، ولا cadeau يجيبوه لك في المولود ولا في العيد ولا في العيد اللي انت تمن به. Ça n'existe pas. La liberté, ça s'arrache et ça se mérite. إن الله لا يغير ما بقوم حتى يغيروا ما بأنفسهم. الآية 11 من سورة الرعد. ودرك الآية هذه لكان بكري المفسرين فسروها بطريقة نتاعهم الله يسهل عليهم، لكن درك 2020 الآية هذه راهي تمشي قدامنا. إن الله لا يغير ما بقوم حتى يغيروا ما بأنفسهم. يعني عملت تحليل الوضع العام. شوفوا، أولا الرشوة أداة من أداة الاستعمار باش يكسر بها الشعب ويحفظ مصالحه الغير شرعية. الميزيرية كيف كيف من أداة الشعب. عدم الأمن من أداة كما نقولوا حنا السيطرة على الشعب. الميزيرية، la corruption، عدم الأمن، لأنه من أبسط حقوق الإنسان المواطن اللي هي ضمن دولة القانون أن المواطن يكون آمن آمن آمن. شوفوا، ما كانش اقتصاد مع عدم الأمن، ما كانش تطور مع عدم الأمن، ما كانش حياة مع عدم الأمن. Donc هاد الناس اللي حاكمين الجزائر bien sûr ماشي تبون با تبون كيما نقولوا حنا القايد ولا البشاغه. الناس اللي حاكمين الجزائر عندهم خطه ممنهجه. في التسعينات خلقوا لنا حرب اهليه قتلوا بها الطاقات الوطنية اللي فيها امل انها تنقذ البلاد، والباقي هجروه bien sûr باستعمال اداه شكون؟ Bien sûr البغال habituel الحركات الاسلامية اللي هما كما قلت انا c'est toujours le coupable idéal et la victime idéale، يديروا بهم واش حبوا. دركا دخلنا لمرحلة اخرى. دركا راهم قاعدين ينظموا. انا واش نقول للشعب الجزائري؟ هذه خطه ممنهجه باينة باينة لاي واحد يدقق في الامر. هاد الناس الهدف نتاعهم من عامين ثلاثة كي تفتح الحدود العالميه، كل الطاقات الجزائريه، الطباء، les techniciens supérieurs de santé et cetera، غير اللي ما يلقاش طريق باه يروح، plus les ingénieurs، plus les intellectuels، plus les jeunes اللي يحكموا البابور. بس ما تنساوش حاجه، les jeunes اللي يحكموا البابور راهم يجيو يخدموا في الكحل في l'Europe، donc y a pas de charges، donc c'est de la matière première à très bon prix. يعني ولادنا راهم كيما مادة خام بسومه طايحة رخيصة خلاص. والاقتصاد العالمي تاع الدول المتقدمة يستعمل هذه المادة الخام رخيصة خلاص في ال bâtiment. يعني كنت تدخلوا لاي دولة اوروبية ال chantier تلقاو 60% بلا كوارت حراقه برك. وهنا les économistes ولا الاقتصاديين اللي تعرفوهم يقدروا يفهموا لكم المعنى نتاعها، parce que live ما يكفينيش. واش معناتها كي يعود عندي واحد في chantier au lieu اللي يسقام لي 22 euros de l'heure يسقام لي 7 euros de l'heure. Donc il faut voir من بعد les plus-values، les retombées économiques et cetera. De plus هاد les jeunes à un moment donné عامين 3 10 14 يريقليوهم quoi ça veut dire quoi؟ Qu'est-ce qui devient من بعد؟ Ils deviennent des individus résidents هنايا qui vont avoir des enfants، qui vont encore enrichir l'Occident. هادو اللي ما عندهم حتى niveau حتى formation، جا في البابور حراقه في البوط. Maintenant les médecins، les ingénieurs، يا ولدي حدث ولا حرج. هذه هي الخطة، يعني عملية قتل عمدي للشعب الجزائري. وشكون حاليا اللي قاعد يدز في الاسلاميين باه يلقوا مشكلة مع منطقة في الجزائر اللي هي منطقة القبائل؟ هو النظام نفسه. ينطق واحد يقول لهم احنا مع الوحدة الوطنية. شكون انت؟ وحنا مقررين نهضر زيطوط bien sûr. وشكون انت تقرر؟ انت شكون فوضك اصلا؟ قلتوا الحراك والثورة الشعبية ما عندهاش ممثلين، تهضر باسم شكون؟ تهضر باسم شكون؟ باسم مجموعة مهاب اللي يتبعوا فيك انت ولا الخامج الاخر هذاك اللي معاك هذاك نتاع المواقع الاباحية امير دزاد. تهضر باسم شكون؟ انت تقدر على العصابة هذه، انت تقدر على الاقدام البيضاء انت واللي معاك. شوفوا ايها الشعب الجزائري، والله العلي العظيم يا اسهل على النظام الجزائري ما كانش اسهل من زيطوط وصحابه كيما راه، لانهم في يد النظام خاتم يلعب به كيما يحب ويدير به واش يحب، لانهم حمير في راسهم. Et je le dis honnêtement، حمير، ما عندهم خطه، ما عندهمش حمير. وزادوا واش داروا؟ خونه. يعني تحالفوا مع تركيا، حليفة اسرائيل، حليفة قطر ضد الجزائر. اكثر من هكا واش راح نقول لكم؟ يعني يرحم ربكم واش راح نقول لكم انا درك؟ كيما قالوا منا تكوي منا تحرق.